السلام عليكم يا خوتي المشاهدين، جيت لكم اليوم بالفيديو واي واحد غادي نحطو في المكان ديالو. وكما كيعطيوني هما النصيحة، كيطلعوا في اللايفات كيعطيوني النصيحة، حتى انا بغيت نقول لكم عاود واحد النصيحة المرة اللي ما كيبغي يتقبلها حتى واحد، وفوقاش كيتقبلها حتى كيفوت الفوت، فهمتي؟ عاد ديك الساعة كيرجع معاه الندم. هانا غنقول لكم غادي نهضر على حميقه اللي قالت لي تشرطوا عليك الشروط، حنا ما كاين لا شروط ولا والو، وغنقول لك الشروط اللي كيتشرط عليك انت. كعايرتيني بالروافه غنوري لك البنيتات الروافه فشني كانوا كيديروا. انت من ديك النوع القديم اللي عنده السياله، كخصك تبقى في الكاريزما ديالك، ما غتبقاش يتحقق الحلم ديالك على الشرفة ديالك. انت اللي كيتحط عليك الشروط ماشي انا. غادي نهضر على واحد السيدة اللي عندي معاها مشكل وكتعلق تقول هذيك غير جوج د السعايات. انا غنقول لك نكون سعايه وما نكونش نصابه. غادي نهضر على قميتو اختو وقلتوني ضربتي في الراضيه. انا غنوضح لكم غير بشوية اخوتي. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ بغيتي تكونوا بخير وعلى خير، وتحياتي لكم جميعا فيما كنتم. شكرا لكم بزاف على ال commentaire ديالكم الزوين، ومرحبا بالسلبي والايجابي. تحياتي لكم اهل ليث ميريفيين، نتمنى غتيري مليح ميمه في الجيم، وشكرا لكم فيما كنتم. تحياتي لكم تحية طمقران. كثروا ليا في اللايكات، الله يجازيكم بخير. وصلوها لي 1000 like باش تحيد ليا ال signal في القناة وتزيد القدام. غادي نهضر هنا على سيدهم مهند اللي كيعيش في الخيال، وجات قلتوني نتوما شرطت عليك بشرى باش تخرج تقلب، زعما هنا عندنا صحابنا بصح غادي دير شي محتوى. اسمعني نقول لكم واحد الحاجة، ما حدو بنادم كيكذب في اليوتيوب، انا ما غاديش نبدل المحتوى، هما يكذبوا وانا نفرش، حيت انا كنهضر بالدلائل هما كيهضروا بالفم ديالهم. انا غادي نهضر لك على ان قضية د الصلح، وهاد الانسان اللي خارج بالاشاعه على اختو وكيقول وكيزيد لا يغرقها في المشاكل، كيقول لكم الحاجة بغات الصلح المقابل طلق اختو. واش هادشي كاين اخوتي؟ وكطيقوه نتوما، كطيقوه. حنا حاضرين في الصلح وداخل محمد الطنجاوي، ومازال الناس يعملوا المداخلة وغتسمعوا بالودين ديالكم، والحمد لله كاينين. هيا صاحبتك تقول الصح، قول الصراحة فاطمة الزهراء، انا البارح جبتك غير بالصراحه، انا البارح جبتك غير في الخير، انتينا مطلعاني الناس يسبونا ويعايرونا ياك، انتينا وفي نفس الوقت تقول لي انا كنحترمك. باش كتحترمني بديك الهضور وديك التعاليق اللي كنطلعين عندك ياك؟ انتينا كتقول ماشي منتقده، ها انا مازال حد الان ساعة وكنحترمك، ولا اني ديك السيدة اللي دخلتي يقول لك عقلك بريتي راسك ب réaction، انا مازال ما متيقاش، ولا اني اخر المطاف نقول الله اعلم، وما غنعطيكش اكثر من اللازم ديالك، حيت مازال كنوقرك وكما كرهتكش مازال ديت شي مبادرة عاد من هنا فوق، ولا اني بالصراحه وبالمعقول. غادي نزيد هاد النقطة هادي، اش كيقولوا لنا هاد السيد هذا اللي كتصفقوا له نتوما يسب في عباد الله ويغرق اختو، طلق عليها الاشاعة ديال الطلاق، هادشي كله كذوب. نتوما سمعتوا المداخلة ديال الطنجاوي، غادي نهضر عليه. هاد السيدة هادي اللي شفتوها غادية براجله وخاها ومهددين بالحبس، وهي كتقول له في commentaire يمكن في الاحلام. انا اختي ديالي هذه هي الحقيقة المرة اللي ما كتبغيوش تحشوها في راسكم. انا كنخايل نهار اللي غيقرب التراكس الحالة ديالي كيفاش غتكون مع الحالة ديالك، هذه هي الحقيقة. ولاني انا ما غنتبعش خاي، انا كنعرفو شنو لابس من تقاشر وزيد، وغنبقى نتبعو في التعاليق وهو ما كافيش راسو، غادي نتبعو يا انا غنقول له حبس خليني نعيش مع ولادي، فهمتيني؟ والناس اختي ديالي نقول لك واحد الحاجة، الناس اختي ديالي راضية كلشي ردت لك البال. علاش ردت لك البال؟ انا غنقول لك راجلك مهدد، خاك مهدد، الافراغ كاين والشكايات كاينين، وانتينا كتصفق كتضحك، ربي اللي خلقك، فهمتيني؟ انا عندي الشكايات وما عنديش الشكايات اللي عندك انتينا، وهيداك كنت كنخمم فيهم بالليل وبالنهار قسما بالله. علاش انا غنوصل حتى لهاد الحالة، فهمتي؟ علاش انا غنوصل لهاد الحالة هادي؟ وكاينين الناس اللي كتنصحني وقفت على النصيحة ديالهم، كذلك هو مثال انتينا بديك النصيحة، عمل بالكلام اللي كيبكيك. انتينا كتشوف داركم، كتشوف خوتك حتى واحد تعمد عليه، علاش اختي ديالي ما تكمشيش الارض؟ علاش؟ وتطلبي المسامحة وتعمل راسك صغير وتعيش. علاش وصلتي حتى هاد الحالات هذاك والناس كيشوفوا لك في الكومونتيرات وكتزيد تورك على راسك؟ باش نفعك هذا وما نفعش حتى راسو؟ باش نفعك هذا؟ هذا هو الحقيقة المرة، هذه هي الحقيقة المرة، فهمتيني؟ هذه هي الحقيقة. علاش كتهربوا من الحقيقة؟ علاش؟ سمعتي اش كتقولوا؟ ربيعة باغا تضرب. خصكم تفرقوا بين الضرب في الاعراض بين النصيحة لواحد الانسان، فهمتيني؟ شحال من واحد كيعمل فيديو كنستافدوا منه. هذه من اتجاه هذا فراس مالو الكذوب، وما يقدرش يدير صاحبو، ما يقدرش يدير صاحبو حيت المعقول ما كاينش. باش نجي معاك نيشان، انا ماشي كنضرب فيه، انا كنعطي له نصيحة. هاد المتتبعين المغربية اللي طلعت البارح، انا باقا ما جالك ديك ام مريم ما شكون هي هذيك اللي طالعين باش يعطيو له نصيحة، قول له سير تخدم على راسك. واش انا واحد الانسان اللي كيطفي ال live ويمشي يطبطب على ولده ويقولوا بولولو، انا غنغامر معاه؟ كون خدا شي واحد اللي غينقذني وينقذ وليداتي، ولا هو نعمل به الرجله ونوقف على رجلي. ولكن انت اللي كتشوف حالتك، انا كنقول لك نصيحة غير وجه الله. الا جات ما عرفتش شكون اللي غادي يسبق، وإلا ماتت الحجة ولا الحاج وما تسامحوش مع بعضكم ولا بديك بزاف، الا كنتينا الا جيتي عملتي واحد الجهد، قسما بالله الا التسامح كيحيد كلشي من الطريق. حنا ما بغيناش المضرة حتى لشي واحد. هذه من اتجاه، هذه حيد عايدة. وغادي نمشي مغربية. بارح قتلا واحد السيدة اللي عندي معاها مشكلة، انا اسمح لي انا ما كنتش عارفه الحقيقة، فهمتي؟ دابا عرفتي الحقيقة؟ واش دابا عرفتيها؟ ها كيفاش كتعملوا نتوما، ما عارفين والو وكتهضروا وكتسبوا، وفي نفس الوقت تقول حنا ما درنا والو، حنا متتبع غير المتتبعين وتسبينا. نتوما كتهضروا في شي حاجة اللي ماشي ديالكم. انا كنهضر بالوريقات ديالي والدليل ديالي، انا ما عمري كنحط الباطل على شي واحد، سمعتيني؟ انا نهار ملي غلطت في واحد الحاجة شفتي كيفاش مشيت عليها حتى نربط غادي نتسامح. انا واحد الانسانة متواضعة، فهمتيني؟ بزاف الا غلطت في الانسان وما عنديش المشكل نتسامح معاه على امام العالم، ما عنديش المشكل حيت انا غلطت، كيكون انا غلطه وما عنديش المشكل حيت انا غلطت، فهمتي؟ هذه حاجة. غادي نزيد لك واحد الحاجة اخرى. هاد الانسانة اللي كتكومونتي البارح وكتقول جوج السعايات وجوج هدايات هذوك هذيك انا كان عندي الحق ولا تلامي، تسمعني نقول لك الاخت اللي كتعمل في راسها الشريفة عفيفة وفي اللايفات وما عادشني، اسمعني نقول لك انا عاشرتك وكلينا في الطابله وحده وعملنا ميريندا في الطابله وحده، وما تزيدش تكذب. تينا في راس مالك فقط. في هاد اليومين عاد تسردت لك 70,000 فرانك وكذبتي وسمعت بودني، وباش تراسروا لك الفلوس وصل لي الكود اللي تراسروا لك فيه الفلوس وصل لي، قلت لهم واحد الانسانة حقا نشري ولا les couches، وملي قالوا لك راه ال numéro ديك السيدة وعطيتي لهم ال numéro ما خدامش، وعيوم يقولوا لك مشي عند ديك السيدة كلمنا في التليفون نزيدو نعاونوها، ما بغيتيش، فهمتيني؟ انتينا في راس مالك هايده، وما نزيدش نورك عليك، سمعتيني؟ ما نزيدش نورك عليك اللي كدير فيها الشريفة عفيفة. هذه من اتجاه حيد هايده، سمعتيني؟ الا كنت انا سعايه انا درويشه غير عاوني شي واحد الله يرحم له الوالدين، تينا اللي كدير فيها ما عاد شكون، وربي العالمين ما قالش الا على السعايه، ربي العالمين حرم التشفيره والتنصيبه، سمعتي؟ هذه من اتجاه اللي كتقول اللي سكت على الحق الشيطان الاخرس، فهمتيني؟ وهذه هي الحقيقة. غادي نمشيو ما غنعطيكش حتى من ديالك اللي فيك كافيك. غادي نهضر على هاد النقطة ديال حميقه. حميقه قالت خرجت بالشروط وكتكذب وكتعطي القلبه. انا غنقول لك شني كيديروا الروافه القحين اللي كانوا ولا يكونوا كيموتوا على العزري، ما تقدرش تهضر قدام الوالدين ديالها تقول له تزوج به، كتستنى الكلمة باباها شني غادي يقول، فهمتيني؟ يقدر الا هضرت قدامه غادي يحرمها نهائيا. حنا هيدا كنا الروافه، فهمتيني؟ نتينا اللي كيتشرط عليك الشروط، غيمشي الانسان يتريض مع راسو انت تحطهم له. كاين الانسان اللي غادي يعمل كاراتي ويضرب عما سيدي العصير مع راساتو اللي كتخرج هادوما باش تخلصيهم انت، سمعتيني؟ ومن العام اللي فات وانت كتخلصي ومازال حتى لهذا العام هذا باش تقول لي انت طيحتي براسك كاريفيه على المسامحة اللي طلبت. انا طلبت المسامحة ومازال غنطلب المسامحه، والحمد لله مفتخره براسي، وتشاورت مع الناس ومع العقول الراقي، حتى شي واحد الحمد لله ما تعرض ليا في الطريق، كل شي قال لي المبادرة اللي درتي احسن حاجه، والحمد لله شافوها بزاف د الناس وخصهم يديروها. سمعتيني باش نقولها لك؟ تينا بقات تقلى في السم ديالك وبقات تقلى في اللدام ديالك وما غتصوري والو. سمعتي؟ انتينا اللي باغا تحقق الاحلام ديالك، تشوف شي شارف تتخبع معاه، انتينا كخصك ترجع السيناريو ديالك قديم، ما نعرف شنو خصك ديري فيه. انتينا اللي كيتشرطوا عليك الشروط وكيتشرطوا عليك الاطفال باقين صغار. سمعتي؟ هالريفيات شني كانوا كيديروا؟ الريفيات القحات كانوا ولو ان يكونوا كيموتوا على العزري خصهم يتزوجوا، ما يهضروش قدام باباهم، وكيتشرط في الصداق وغيجي له الدفوع وغيجي له العجل قدام الباب. سمعتيني؟ وغيجي له وغيجي له وغيجي له، باباها كيهضر قدامها. هي كتقول لي الروافه، انت اللي كتفكرني في العهد ديال الروافه، انا غادي نفكر لك في العهد ديال الروافه. ياك انت من ديك النوع اللي عندهم السياله من هنايا، وهذيك انت اللي عندهم السياله من هنايا باقيين شادين في الكلام ديالهم، عندهم الكلام ديالهم بحال الراجل. سمعتي؟ ماشي بحالك انت الحبيبة ديالي، تخلص الحوايج ديال الرياضة وتخلص الكفالات وتخلص المحامين وتخلص بزاف، زيدو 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 بلا ما نزيد هذاك. الحمد لله راه قريتي بدقمك 50 مليون. واش كاين شي ريفيه اللي كتخلص 50 مليون؟ غير قول لي، و commentaire كيشهد عليك وباقي مسكريني، اريد كعندي الزوج بحال فلان. سمعتي؟ انتينا اللي طيحتي بالروافه ماشي انا. مين دابزني انا ومرا جبنا سوق تفاهم في اليوتيوب، صافي الله يجعل بركة، الله يسامح الله يسامح، وسمع والقلب ديالي تصفى من الاتجاه ديالها والحمد لله. صافي تمرضنا ما عند نوباس. انا بنتي ستيتوا تمشي تقرا وهي البنت ديالها تمشي تزوج، الله يجيب لها التيسير، والله يولي مريضنا ما عنده باش. انت مالك كتقلع؟ كبغيتي تحارب بربيعه الريفية، بغيتي تحارب بيها، بغيتي تعملها في الفم ديال المدفع، ها وما غتكلكش. سمعتي؟ ما غتكلكش. هذا هو اللي كاين اخوتي، وتابعوا الفيديو من البداية حتى النهاية، والسلام عليكم.